كلمات إيمان، كلمة طيبة. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. كلمة الشهادة. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. كلمة التوحيد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. كلمة رد الكفر. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب. كلمة الاستغفار. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله تعالى من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا وعلانية، وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب. كلمة التمجيد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. الإيمان إقرار باللسان وتصديق بالقلب بما جاء به من عند الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إيمان مجمل. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته، وقبلت جميع أحكامه وأركانه. إيمان مفصل. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره، والقدر خيره وشره من الله تعالى، والبعث بعد الموت.